الا غتريزيرفي بانترنت في الطياره، كم من كليك او كليك كم. اليوم دائما حنايا مع السفر في الطياره، دائما مع الاسبوع اللي تكلمنا على التذكره الرخيصه، ولكن اليوم غادي نتكلموا على السفر، المطار والمسافر انترنت. الاهميه ديال الانترنت راها كبيره وكبيره بزاف. يمكن ليا نقلب في انترنت، نتفرج في انترنت، نضحك بانترنت، ونسافر بانترنت. هذا الشيء علاش اختارينا في الموضوع نشوفوا الايجابيات والسلبيات ديال الانترنت. في السفر مثلا غادي نسافر من الرباط حتى لامستردام، بغيت نعرف الثمن ديال التذكره ونقلب على الثمن الارخص، نشوفوا انترنت. من الدار ديالي غندير واحد الجوله على جميع الوكالات ديال الاسفار وحتى شركات ديال الطيران. حنا في انترنت باتنا واحد الورقه ديال الطياره من الرباط لامستردام، هذا هو المثال اللي خدينا باش نسلموا على كل الناس ديال امستردام اللي كيشوفونا وحتى اللي ما كيشوفوناش، غير اللي كيشوفونا يقولوها لهم. مثلا بانت لي واحد الورقه ديال الطياره عجباتني وبغيت ناخذها، غناخذ الوقت ديالي الكافي باش ناخذ المعلومات كامله، حيت بعض المرات كنكونوا في وكالات الاسفار والصف ورانا، كنسولوا واحد الوقت كنبداو نحشموا، كنعطلوا الناس اللي ورانا وكنمشيو بلا ما ناخذوا المعلومه كامله. بانترنت جلس على خاطرك. دابا حنايا فرحانين الورقه الطياره عاجبانا بالثمن اللي بغينا، غنبدا نحجز من انترنت مزيان، ولكن واحد الوقت غيطلبوا منك معلومات على الباسبور ديالك، على الجواز السفر ديالك. خذ الوقت الكافي، رقم برقم، نمره بنمره، حيت الا غلطتي وعطيتي رقم واحد اخر راه بحال لا ريزيرفيتي حجزتي لواحد اخر اللي ما كاينش ومسكين ما في خباروش. صافي الامور باينه، الورقه اللي بغيت، الثمن اللي بغيت، ما بقى ليا غير بانترنت ندير كليك اوكي. ولكن راه ما كافيش، خصني نتسنى نتوصل بواحد الميل ديال التاكيد كونفيرماسيون، وهكذا غنبقى هاني ونسافر على خاطري ونستهلك بلا ما نتهلك.